سمعت يعني قصة أحد الأصدقاء، راح أقرأ القصيدة وأنت تفتهميها. أقول: على خشبة مصاطب جامعة ببغداد تعاهدنا وحلفنا وزادنا تملح، دوخني كلامك شمر بيه بعيد، تحبني مشتريني غيري ما يصلح. قضيت 4 سنين بمسرح الأوهام، جسنت التخرج حرقت المسرح. الله. مو أنت لا أعرفك مدري أعرفك زين، أنت كنت واضح مدري صرت أوضح، ضاعت لهفتك صفنا بوجه عميان، ما مشتاق يمكن لا على الأرجح، لفيت الشهادة وردت بس تروح. الله. أظن وقتك ثمين وقام ما يسمح، ارحم ساعتك لا تباوع لها هواي، الوقت كالسيف عندك خاف نتذبح. الله. تسأل ليش راسب أنا أقول لك ليش، حبيتك صدق واللي يحب ما ينجح، وقت كنت تقرأ وتنسأل وتقوم وتعيد الدرس وتناقش وتشرح، أنا أسأل بروحي ايش بعد ولاقي وأناقشها شجاوب لو علي صبح. الله. عالصبورة عيني وعقلي كله وياك، عين بلاده ما غش تجمع اش تطرح، ولأن قاعد وراي وما أشوفك زين رضيت النفس أصير بخانة الوكح. الله. تكتب والشعر يسرح على الوجنات، ومن باب التضامن أنشده وأسرح، أقطع بالورد مثل الطفل وأهديك، عمال الحديقة لسانهم يجرح، غلطوا واشتكوا وتعهدت مجبور. الله. قمت أضرب حصص وياهم أتفلح، أصعد على الشجرة وأكتب اسمك فوق، مو شغلة بطر بس ردت يتمرجح. الله. طردت من الأحلام هواي ناس أعزاز، خليتك لوحدك تسرح وتمرح. الله. أنام المغربية بعيد درب الليل، وأم تقول دنيا غروب ما يصلح، لا يصلح قلت خالفت أغلى الناس، قلت غلطانة أم رب الصح. الله. ليش بطرق ليش انتهت قصتي وياك، وأسف يتبع أسف وبأسف يتلقح، أسف يتبع أسف وبأسف يتلقح. الله. الله. يعني قصيدة عن الجامعات وعن الأشياء.